ارحمنا يا الله بعظيم رحمتك، نطلب إليك فاستجب وارحم. نطلب أيضا صيانة الرعايا والكنائس وكل مدينة وقرية في بلادنا من المجاعة والوباء والزلزلة والطوفان والنار والسيف وغارات الأجانب والحرب الأهلية، وأن يكون لنا إلهنا الصالح والمحب البشر غفورا عطوفا سهل المصالحة، ويرد عنا كل الغضب الثائر علينا وينقذنا من وعيد العادل الدائم ويرحمنا. نطلب أيضا أن يستجيب الرب الإله استجب لنا يا الله مخلصنا يا رجاء جميع أقاصي الأرض والذين في البحر بعيدا، وكن غفورا أيها السيد غفورا لخطايانا وارحمنا، لأنك إله رحيم ومحب للبشر، وإليك نرفع المجد أيها الآب.